كريفشه بالمسكيه من دار راجلها. منفخ من دار راجلها وشي بالربح عليها. الشي بعمارة الدار والربح ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. خاتم تاع الكلمة من دار راجلها. ارجع ارجع ارجع. ماسنجر. ماسنجر في السبعينات. عادي اللي تاع الخاتم عادي. خاتم تاع الكلمة من دار راجلها والشي بالربح هو مالت الدار. منقوش تاع نجود من دار راجلها والشي بالربح. 40 من دار راجلها تاع الحمام. زويجة مسايس. المسايس ها جماعة سكتوس. زويجة مسايس من دار بوها والشي بالربح عليها وعمارة الدار. سلسلة سيطوار من دار بوها. خالد انا نسمع فيك. خالد خالد انا نسمع فيك. نعاود عادي واه. شي سكتوا برحمة الوالدين. هذه عاية ما نقولش لبيتي. سلسلة سيطوار من عند بوها والشي بالربح وعمارة الدار. فردان منفخ من دار خوها قال كلشي بالربح على اختي. شي صغاري صغاري صغاري. زروف من عند عمها. واختها ما كاش. 100 100 من عند دار خالها. هذا خاتم معاونة للعرس في خاطر خالد من عند الأستاذة قلاز ويزا. خاتم تقول في خاطر الدكتور بالفافة خالد. voilà. جمعية الأصدقاء الإبداع. voilà. جمعية قالوا في خاطر وتحية كبيرة لجمعية أصدقاء الإبداع. ومديرية الثقافة ولاية غليزان. تحية لوزارة الثقافة دار الثقافة تاع غليزان والمديرية. كاع العمال تاعها في تحية ليهم. تحية كاع ليهم. ترميطة في خاطر راعي هذا العرس خالد وميزة ومديرية الثقافة لغليزان وكاع الأحباب وأصدقاء الفن. هذا تحية. هذا كنزة. هذا هدية لجمعية أصدقاء.